التبرك بالحديد والنحاس حرام. التبرك بالحديد والنحاس حرام، ما يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز الدعاء هنا. لا لا، شرك بالله، هذا شرك بالله. لا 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 يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز التمسح هنا، لا يجوز، ما يجوز، ما يجوز التمسح هنا. هذا شرك بالله، هذا شرك بالله، ما يجوز، لا يجوز التمسح. لا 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 لا، هذا حرام، هذا حرام، حرام، هذا حرام، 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 لا يجوز، هذا شرك بالله، لا يجوز، لا يجوز، لا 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 لا، حرام، هذا حرام، ما يجوز، حرام، لا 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 لا، هناك حجر أسود، حجر أسود، هذا شرك، هذا شرك بالله. بس انظروا فقط، نظر، نظر، ما يجوز، لا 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 لا, لا. ما يجوز، ما يجوز التمسح بالحديد والنحاس، لا يجوز، لا يجوز أن تتبركوا بالحديد والنحاس يا حجي، حرام، هذا شرك بالله. أنتم جيتوا هنا لتعبدوا الله، لتوحدوا الله، مش عشان تشركوا بالله. هذا لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز، لا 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 لا، ما يجوز، ما يجوز. خلاص، هذا مقام سيدنا إبراهيم، انظروا إليه فقط. هذا انزلوا صلوا وراه. نعم، صلوا خلفه. أما الحجر ده ما يتبرك، ما الحجر ده يتبرك. الحجر ده